قناة أم داليا للطبخ للأطباق المالحة والحلوة. ما تنسيش عزيزتي المشاهدة الاشتراك في القناة ووضع علامة لايك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله اجمعين. من قناة ام داليا للطبخ جبت لكم اليوم صابلي سنيوه. واش فيه؟ نوريكم الطبقة الاولى واش فيها. فيها 125 غرام نتاع مارغرين او زبدة. انا هذا راه سكر glacé برك في التغربيل درته هنايا. هنا 5 ملاعق نتاع زيت، هنا كاس الا ربع، كاس الا ربع نتاع سكر glacé، زوج بيضات. هنايا ديري قاع على راس المقرف خميره نتاع الكاطو، هي راها ما تجيهش وتحبي ديري باه يجيك شوي خفيف ما يجيكش. هنا ملعقة نتاع فاني كبيرة. اروحوا معنا نديروا الكيفية. اهي نضيفوا السكر هنايا كاس الا ربع في 125 غرام تاع مارغرين. هنايا 5 ملاعق نتاع زيت، 4 5. نديرو كلش مع بعضه ونخلطو. الخماره نوخروها شوية، نديروها مع الفرين. نخلطوها بالمضرب الكهربائي، نخلطوها بالمضرب الكهربائي ونعاود نرجع معاكم للفرينه. عاودت رجعت معاكم هنا بعد ما خلطتها بال batteur. خلطت المكونات هذوك اللي كانوا معايا، ها هي وين. دوكا نضيفوا الفرينة من 2 كيسان ونص حتى 3 كيسان غير ربع، معناها حسب الفرينة نتاعك وعلى حجم البيضة نتاعك. ثاني هنا يتحكم فيك حجم البيضة ويتحكم فيك نوعية الفرينة. هذا الكاس الاول، وما تحكموهاش ياسر، خلوها شوية لينه. الكاس الاول ما درتش يدي، دركا دخلناه مليح. ديرو هنايا هذيك شوية تاع الخميره، ديري غير شوية برك، علاه باه تجيك خفيف. شفتوني قداش درت قد قصة الملح. نزيدو الكاس الزاوج، هنايا جبنا كاس الى ربع، ها هو هنا كنسحق. بسم الله. هنايا نديرو يدنا، نكملوا الكاس الثالث ونشوفوا. ماشي كاس الا ربع، ممكن تدي لك 2 كيسان ونص فقط، ممكن كاس الا ربع. نشوفوا قلنا البيض الفرينة تتحكم بينا. هنا حنا نحوسوا عليها طرية، مش نحوسوا عليها تعود كاسية. ايه البنات راني نسيت لكم هنايا قرصة الملح، القرصه تاع الملح ما تنساوهاش. هاهو صابلي يعني فيه الفرين. هنايا نزيدو الكاس، ربع كاس هذاك. نزيدو هنايا شوية، انا عديت لي تقريبا 3 كيسان، دوك راني ندير ربع تاع الكاس هذا ونشوف. مازالت مخصوصة شوية فرينه، راني نزيد هنايا خلاص، معناها دات لي العجينة تاعي، دات لي 3 كيسان كيما كش راح تطبعي، راح تفرقي في السنيوه. هاي سنيوتنا درت لها انا الورق. شوفي بعد ما ديريها في السنيوه تعدليها بهذا ملعقة السيليكون هذه، تملسيها كامل هاك مع البلا باه تعود لك جهة هابطة وجهه طالعه، تعود معدوله. عدليها، حاولي تعدليها. هنا تجيبي فرشيطه، هذه مرحلة اختيارية، تحبي تثقبيها تحبي ما تثقبيهاش، او برتقال معناها الكول اللي تحبيه انتيا، ديري فوقها كيما هاك هذه الطبقة. بسم الله، ديري 2 ملاعق حتى 3، دهني. انا درت هنا مربى المشمش. دوكا نجو في الطبقة الثانية. جبت لكم الطبقة الثانية واش فيها؟ ملعقة فاني، 3 بيضات، نص كاس سكر glacé، 2 كيسان كاوكاو، وال jus تاع الليمون او المبشور قشور، وهنا 125 غرام نتاع مارغرين او ديري 120 غرام. اروحوا في الكيفية، نخلطوهم كامل مع بعضهم. نديرو ال jus تاع الليمون، انا درت هذه، تحبي ديري قشور ديري قشور. la vanille، 2 كيسان محمصين ومهرمشين، ماهمش رطبين، يجوا شوفوا. نخلطوهم ونعاود نرجع معاكم. هاهم خلطناهم بال batteur، هاك صبحت تصبح لك كي الكريمة. هاك الكاوكاو مع الزبدة مع la vanille مع ال jus تاع الليمون، او الرائحة راها تهب. نفرقوها فوق هذاك، نفرقوها ونوزعوها غير بشوية هاك. سوها مليح. نزيدو نكملو هذيك الباقية. مليح هكذا كي. حاولي انك تسطحيها مليح. عاودت رجعت معاكم بعد ما خرجته من الفرن ودهنته برشه شوية تاع مش رشه، دهنته بشوية مربى. ها تدهنوه بشوية مربى وتقطعيه على حسب انت واش حابة، مربعات مستطيلات، انت واش حابة. راني خليته انا حمار لي شوية، انا راه حمار شوية. دوكا نقطعو معاكم ونقدمو لكم في صحن التقديم. ها هو في صحن التقديم البنات، هايل، جربوه جات روعه. ها هي وينه، اخزروا المنظر تاعها يحكي كلش، المنظر تاعها يحكي هو كلش. ان شاء الله الوصفة الجاية وجربوها وتعجبكم، وراني بسطتها لكم بمقادير بسيطة. ان شاء الله للجايه.